أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم باسمك أموت وأحيا. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم اغفر لي ذنبي. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليك يا نور. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. سبحان الملك القدوس. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجأ من الله إلا إليه. يا حنان يا منان يا حل المشكلات. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا ذا الجلال والإكرام. يا حفيظ يا حفيظ. يا رقيب يا مجيب. يا الله يا الله. يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا مسبب الأسباب. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم.
لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا هو الحليم الكريم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا حمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصلى اللهم عليه في الآخرين اللهم صل عليه في ملائك الأعلى إلى يوم الذين اللهم صل على سيدنا محمد أصل الأصول نور الجمال وسر القبول أصل الكمال وباب البصول صلاة تدوم ولا تذول اللهم صل على سيدنا محمد أكرم النبي وأعظم رسول وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلفا ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء يا أحد يا صمد يا ذا الملك والملكوت يا مجير يا منير يا ذا الملك والملكوت يا ظهير يا كبير يا ذا الملك والملكوت يا لطيف يا خبير يا ذا الملك والملكوت يا طهور يا شكور يا ذا الملك والملكوت
يا فتاح يا نفاح يا ذا الملك والملكوت يا منعم يا مفضل يا ذا الملك والملكوت رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا الله يا الله الأمان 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 من زوال الإيمان يا دائم المعروف يا قديم زوال الإيمان يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين صلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعا فضلا وخيرها يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم بنعمتك أستغيث يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم الله الودود الله الحميد الله الكريم الله الرحيم الله الصمد الله اللطيف الله الهادي الله الرشيد الله الغفور الله الودود الله الحميد الله الكريم الله الرحيم الله الصمد الله اللطيف الله الهادي الله الرشيد الله الغفور الله الودود الله الحميد الله الكريم الله الرحيم الله الصمد الله اللطيف
الله الهادي، الله الرشيد، الله الغفور. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيد المرسلين. اللهم صل على محمد سيد النبيين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على محمد سيد المتقين. اللهم صل على محمد سيد الصالحين. اللهم صل على محمد سيد المصلحين. اللهم صل على محمد سيد الصادقين. اللهم صل على محمد سيد المتصدقين. اللهم صل على محمد سيد الصابرين. اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرابطين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين.
اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المنصورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الظافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المألوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الظاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين.